ابو عطيره لا لا هاتيوش كاد. ما ملك انت؟ جاي اختي ديالك جا وانا كتبت يا رجال. كلشي بخير لهنا؟ الحمد لله. يجي اغروم هي رقويخ اغروم. نعم من هو؟ الكرباس. ساني كروا يا ساني كروا اريسكار 100 ريال، 100 ريال لترو. البوديزاس 400، راه دابا ناقص 5 دراهم البوديزا. تريت البوديزا ساني كروا، ولكن هاد الصندوق كان ساني كرواين وما من كيكا. راه تيتزار برا. ياك تقدي الريحة من غيرنا بعدا ورتا ياك. اه المليح ما تريد البوديزا غدي ترو. السلام ورحمة الله. ما كانت كيتا لالا؟ لاباس دارم كلشي بخير؟ نعم لالا. القجاوجيه لالا رتنقايخ يا الميكات واخا غتنعبر 3 كيلو دار لا نغلميكا 120 ريال لالا. السلام ورحمة الله. يا ميكا الخيرة القجاوج يا يخلط ماينا 240 درمي صورة داس نزيد غوا 270 ريال الدرمي لا نغوي. بسم الله لالا 120 نغوي نغوي 270. بسم الله. الله يخلف زريحة تحتاج جاتك لا الحاج كلشي الا ثاني كروه الا صابون البلدي الا جافيل الا ما نزليش ثاني كروه يطرو 100 ريال. يلا هوية قرعي باش هي معمرخه قرعي ثاني كروه الميكايا القاس حاد القاس حاد غاد 4 دراهم كيسيلان غويد 240 كيسني لا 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 3 كيلو كيسيلان غوي غلق زديره 120 كرا قالت الحاج الثمن لا ها المانطا اختها 3200 راهي محاسبه ما زافيل ما خايت مزاي اوه تمزي والو اوه هو سيتي تزا اوه هاتي ها سكر خديم الثمن هاد النهار ماشي مشكل اللي ما شرا يتنزه مخ يا مخ ها اسي المنطا اسي المنطا ترزمت المنطا زرت مش كاسله ها نور تمزي والو زريت يا انت ماني شوانا دي مسكرخ لالا ان شاء الله بلا تماني شوانا دي مسكرخ انا يا ربي امين امين. الله يا ودي الله يا ودي المسامحة ما انت تاكي لان هاك رزق مني اخت لا المونتانا اسخر ربي. نعم لالا اوه ماشي مشكل تهنا لو تهنا لو ودي 40 5 دراهم كيسي لان 100 ريال 100 ريال يا او تشكري كيس غير انا جافيل جافيل كيستري يا 5 دراهم جافيل واخا ما تريد ماما يا سنات سنات صافي. كيقلاي يبلدانا يا ثلاثينيات 40 ريال في 30 12 100 ياك 30 غير ديال يا 30 واخا. بسم الله. الله يخلف يا ياك ها 10 400 راه مزنز اختري تاي مزنز خنكي 10 راه غير 40 ريال غير لي انو راه ديما خوالو راه نيت غير لي نيت سنس غير ياك سن برا في اللام خوالو دير تفرشت نتقلاي قياس يا تفرشت نوالين تكسني تفرشت نتقلاي واخا الله يرحم. انا حشميه مريض ديالي صغير حتى ودي شاف ربي فلاس يا فو ربي سامحه خلي الله يرحم والديك هذا كورت صداتي خن مرا هات يقن خنك كي غوي دار دوكان الله يعطيك الخير صافي. الله يرحم والديك الله يرحم والديك بركة. الله يرحم والديك سامحه الله يعطيك الخير. ايوا كان هذا اخر دوار غادي نختم به نهار اليوم. الله يجعل البركة. غنباشي السليعه ديالي ونشد الطريق. ايوا هنا الاخوان باشينا المسيله ديالنا. ايوا نتوكلوا والله نشدوا الطريق ان شاء الله.